ما تزايد علينا لا بالدولار لا بالاورو. الاورو تاعك ما يجيبش قهوه، الاورو تاعك يسوى 22,000، تجيب لي القهوه و la crème وال thon وحبه بيض وحبه كرواسون وتفضل لي منها 20,000. اذا كنت الاورو تاعك تصدق به، هاو باش نقارنوا بالحقيقه. انت الاورو تاعك ما يجيبلكش قهوه، بصح الاورو تاعك يسوى 22,000 عندي انا ناكل منها ونشرب ونفطر وتفضل لي. هذا هو الشيء اللي لازم نعرف كيفاش نقارنوا امورنا بالدول واحده اخرى حتى واحد. هذه 20 mille وهذه 1 euro. هذه قال لك لهنا تشري لك غير فليته خبز، وهذه في البلاد تشري لك فليته خبز وتشري لك الحليب وتشري لك السكر وتشري لك وما على باليش وكاع. هذه بيرد على واحد ال jeune دار، هو قال ردوا عليا، تسمى مانيش باين عايرك ولا نخسر معاك ولا غير باين فاهم صاحبي الحساب كي يجي داير. هنايا خويا، هنا شراهي مكتوبه 200 وهنا راهي مكتوبه واحد هكا. est-ce que انت ت comparer واحد مع 200 وانت بفمك شاب قلت هذه كنت تبيعها في البلاد تشري هذه، ça veut dire هذه الصوالح اللي تشريهم في البلاد هي هذه اللي تشريهم. حساب هذا الجواب تاعك راه في السؤال. المهم اليوم جيت باش ندير لك نوضح لك باش تعرف الحساب كي داير خويا، باش ما يضحكوش عليك الناس صاحبي. صاي صاحبي، غير واحد شنو نوري لك، هما راني مستفهم لك كاع خويا، هما راه ونوضح هذه النقطة قبل ما نوريكم الفيديو خاوتي. هذا الفيديو مش راني دايره المقصود تاعي باش نطيح ببلادي، بلادي فوق راسي خاوتي. راني ندير فيه لهذا الاخ تاعنا باش نورو له الحساب كي داير هو وغيره، بالك كاين ناس ما يعرفوش ولا حسابات كي دايرين. هذا هو، normalement تنحسب كيما هكا، يا استغلتوا معايا حساب. هذا ال un euro خويا تنحسب مع ال un dinar. هذه هي هذه هنا تشري في كسرة، قول لي هذه شا تشري صاي صاحبي. وهذه ال 100 دورو تاعنا بالبلاد، 100 دورو هذه هي هادو هي 5 اورو، ما عنديش billet 5، هي زوج تاع 2 و 1 تسمى 5، هي 5، 5 دينار 5 اورو. وهذه الفرنك خويا هي 10 اورو، هذه هي هذه، تسمى الا ت comparer هذه شا تشري وهذه شا تشري. وهذا ال 5000 5000، هذا ال 5000 خويا هي 50 اورو. وهذا 200 دينار صاحبي هي هادو زوج، هي 100 في 100. سما هادي شا تشري لك، comparer هادي مع هادو، ماشي هادي مع هادي صاحبي. هادي خطأ، هذا حساب خطأ خويا، صحيح خويا. خاطش الا وليت تحسب كيما هكا، تسمى انت عندك فليتا كسرة لهنا تحسبها بلي راك تشريها ب 20 mille في البلاد، تسمى غادي كسرة تحرمها في روحك صاحبي. non، ماشي كيما هكا خويا. ومانيش باين نخسر معاك ولا خويا، انت بفمك قلت تردوا عليا، انا غير باين نوضح لك برك. هذا كيما نقولوا حنا فيديو توضيحي، غير باين نوري لك. عمرك ما ت comparer 200 مع واحد، صحيح.